اليوم انا قررت اطلع وطالع لكم اللي بداخلي، ولأول مرة بحياتي. يعني انتم بتعرفوني انا شخصيتي مو هيك، ما بحب احكي عن اشيائي الخاصة، حياتي الخاصة بحب خلص اخليها بداخلي، وما بحب اطلع على العلن، ولا بحب ترند، ولا بحب هي كل هالامور. بس اليوم انا قررت ولأول مرة اطلع احكي بحياتي، لانه قبل شوي انا قاعدة عم بلعب مع ادم وميرا انه هي في شيء مقلب، تمام؟ في معقولة هي الرسالة تكون مبعوثه الي، لاني كلها كلمات بذيئة، يعني الرسالة ابدا مو محترمه. هي هي رسالة باللغة، رح اجي انا شخصيا و بتمك، فهمتي ولا لا؟ انت وحده حيه وما بدي اشوف وجهك مرة تانية. انا قاعدة ب guys، انا بحالي ما عملت شيء، ولا حكيت عنهم، ولا عملت ولا، مع اني بتجيني كثير رسائل.